سيدي مبارك العواشر، تعيدوا داوي بالصحة والسلامة. الله يرحم الوالدين على ال message، تتسول فينا، تتهضر معنا من عيد لعيد. الله يبارك فيك والله يخليك الوالدين ديالك. ها الصواب تاع الشلوح تاع المزيانين، وتهلا لي في راسك. الله.